كابوس جديد لموسكو وقوة ضاربة لواشنطن. حذر الخبراء منه قبل شهور، وقال آخرون أنه سيرتكب مجزرة بحق الروس. صغير وسريع وفي ذات الوقت سهل الاستخدام، يسقط من الأعلى إلى الأسفل ليتسلل لهدفه بدقة تعول عليه كييف اليوم، ويثبت مع الأيام قدراته العالية. صاروخ جافلين، قاتل الدبابات الصغير. اختبرته واشنطن في أفغانستان والعراق وسوريا، وتدشن مجده اليوم في أوكرانيا. صاروخ جافلين أو الرمح سلاح أمريكي دشن في خضم الحرب الباردة، ودخل الخدمة ما بعد سقوط الاتحاد السوفيتي. وفي العام 1996 دخل الصاروخ الخدمة رسمياً، وخلال سنوات قليلة أثبت كفاءة عالية في تدمير آليات العدو، على الرغم من كونه صاروخ لم يكن الأول من نوعه بالنسبة لواشنطن. فما الذي يميز جافلين عن غيره؟ من حيث المواصفات العامة، يزن الصاروخ بالكامل مع وحدة الإطلاق 22.3 كيلوغرام، ووحدة الإطلاق لوحدها يصل وزنها إلى 6.4 كيلوغرام. أما عن مدى الإطلاق الفعال فتتراوح ما بين 75 إلى 2500 متر، ويمكنها الوصول إلى 4750 متر، لكن دون التأكد من تحقيق الهدف. وعلى الرغم من عدم شهرة الصاروخ بشكل كبير وعدم ذكر اسمه في معارك عدة، إلا أن كل ذلك ليس ضروريا لتدمير الدبابات، وإنما الفعالية والسرعة والسهولة. فوحدة إطلاق الصواريخ الخاصة به تتميز بمستشعر متطور بالأشعة تحت الحمراء، وفي الوقت ذاته مع العديد من وضعيات الرؤية، مثل التكبير البصري والرؤية الحرارية بالضوء الأخضر. أما الميزة الأكبر في الصاروخ الأمريكي فهو إتباعه نظام إطلاق أطلق وانس، والذي يمكن مطلق الصاروخ من تحقيق هدفه دون التصويب عليه بدقة، إذ بمجرد رصد الآلية يتم رصدها بالأشعة تحت الحمراء وتوجيهه عليها، وما بعد الإطلاق لا يوجد أي إدخال آخر، ما يمكن طاقم الإطلاق من الاختباء سريعاً دون الحاجة للبقاء في مكانهم أثناء توجيه الصاروخ نحو الهدف، وهو الأمر الذي اتبع في الأنظمة المضادة للدروع سابقاً. يضاف لذلك أن جافلين لا يستهدف أطراف الآلية والتي عادة ما تكون محصنة بشكل كبير، بل يستهدف بشكل رئيس الدرع العلوي للآلية، والذي يكون أقل سماكة بكثير عن الدرع الأمامي أو الجانبي، إذ أن بمقدور الرأس الحربي لجافلين اختراق ما يعادل 600 ملم إلى 800 ملم من الدروع، وهو الرقم الذي يعتبر كافيا لاختراق الدرع العلوي لأي آلية. وعلى حد وصف العسكريين الأمريكيين، فإن عملية استخدام صاروخ جافلين سهلة للغاية، إذ أن وزنه الخفيف يمكن مطلقه من استخدامه في وضعية الانحناء أو الجلوس، وذلك على عكس الكثير من الصواريخ الموجهة بالأسلاك، والتي عادة ما تتطلب وجود حامل ثلاثي ثقيل الوزن. كما يمكن اختصار مهمة المشرف عليه بالضغط على الزناد، فبمجرد الضغط بعد تحديد الهدف تتكفل التقنية الإلكترونية بالصاروخ بالوصول إليه. شوهد جافلين للمرة الأولى خلال الغزو الأمريكي للعراق عام 2003، وذلك بعد مخاوف أمريكية من استخدام صدام حسين لكم هائل من الدبابات لصد العدو. وقد تمكن بالفعل الصاروخ من تدمير العديد من الدبابات العراقية. ما بعد ذلك غيرت واشنطن من استراتيجية استخدامها لصاروخ جافلين، فخلال حربها على الإرهاب في سوريا وأفغانستان والعراق استخدمته بشكل رئيسي ضد المخابئ والكهوف وجنود المشاة، كما قننت بشكل كبير من استخدامه في بعض الأوقات، وذلك لكون ثمن الصاروخ الواحد يصل إلى 80,000 دولار، وفي بعض الأحيان يتم ضرب آلية أرخص منه ثمناً. ولكن وعلى ما يبدو بأن الأمر في أوكرانيا مختلف تماماً، فقبل انطلاق الغزو الروسي بمدة أرسلت واشنطن 300 صاروخ من طراز جافلين إلى أوكرانيا، وألحقتها ب180 صاروخ إضافي ومعها 30 قاذفة،
وفي آخر التصريحات قالت واشنطن أن صواريخ جافلين بدأت بالتدفق إلى كييف، وذلك لصد الغزو الروسي. واليوم تقول أوكرانيا أنها دمرت مئات الآليات الروسية بعضها من خلال صاروخ جافلين. فهل سينجح الصاروخ الصغير بصد جيش بوتين الطامح للوصول إلى كييف؟